السلام عليكم الخوت، قبل ما نبداو الفيديو متنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، ودوزو زر like اذا عجبكم الفيديو. نبداو. السلام عليكم الخوت واهلا بكم في فيديو جديد. تخيل معايا هذا السيناريو حيت عارفو طاري لك بزاف. كتفيق الصباح جالس كتقول ان هاد اليوم غيكون افضل نهار، غتقضي فيه شغالك، غتقرا، غتمشي تريني او تخدم على داك المشروع اللي كتحلم به. كتجلس فوق مطربة، كتهز التليفون غير شوية باش تشوف شكون صيفط ليك، وفجأة بوم كتلقى راسك دازت ساعتين وانت كتقلب في ال reels وال shorts بلا فايدة. كتنوض عيان، كيجيك العكز دير اي حاجة، كتدور وكدوز نهار كامل وانت حاس بالملل، واخا التليفون في يدك وفي العالم كامل. كيسالي النهار وكتنعس وانت فيك واحد الغصة ديال تأنيب الضمير. اليوم غنجاوبو على السر اللي محير ملايين الناس: علاش كيجيك العكز والملل واخا انت باغي تخدم؟ وعلاش ولينا كنعكزو اكثر من اللي كانوا والدينا شحال هادي؟ وجد لي واحد الكاس ديال اتاي يكون مشحر وتبع معايا حتى الاخر، حيت هاد الفيديو يقدر يبدل ليك حياتك. شوف، اول حاجه خصنا نتفقوا عليها، انت ماشي مكلخ وماشي معكز بطبيعتك. الدماغ ديالك غير مخطوف من طرف واحد الهرمون سميتو دوبامين. الدوبامين هو هرمون المكافأة والمتعة في الدماغ. شحال هادي باش الدماغ ديال الانسان القديم يحس بالدوبامين كان خصو يدير مجهود كبير، يخرج يصيد، يقلب على الماء او يبني الدار، يعني مجهود كبير كيساوي مكافأة. اما دابا في عصر السوشيال ميديا وليتي كتاخد دوبامين فابور وبلا مجهود. ضغطة وحدة كتشوف فيديو مضحك، هاك دوبامين. clic اخر كتشوف تصويرة زوينة، هاك دوبامين. الدماغ ديالك ولف على هاد الدوبامين الرخيص والسريع المفعول. ايوا ملي كتجي تبغي تقرا كتاب او تخدم على مشروع او دير التمارين، الدماغ ديالك كيدير مقارنة بسيطة: اودي علاش غنضرب تمارة فهاد الكتوبة باش ناخد دوبامين من هنا لواحد ساعتين وانا نقدر ناخدو دابا فابور من التليفون؟ هنا كيبدا العجز. العجز ماشي حيت ما عندكش الطاقة، بل حيت الدماغ ديالك ما بغاش يدير مجهود حيت مولف السهلة. ودابا غتقول لي انا واخا شاد التليفون كيجيني الملل. هذه هي الصدمة الكبيرة. شحال هادي الملل كان هو انك تجلس وما دير والو، كتشوف في الحيط. هاد الملل كان مفيد حيت كان كيخلي الدماغ يفكر ويبدع ويقلب على حلول. اما اليوم الملل ديالك دابا سميتو الملل الرقمي. انت حيت ما داير والو، انت حيت كدير بزاف ديال الحاجات في نفس الوقت ولكن حتى حاجة فيهم ما كتعطيك متعة حقيقية. عقلك شابع تشتت، بحال شي واحد كياكل الماكلة الزنقة نهار كامل، كرشو عامرة ولكن ما عندوش الصحة والجسم ديالو كيفتقد الفيتامينات. نفس الشيء عقلك عامر بالمعلومات التافهة ولكن كيفتقد الإنجاز الحقيقي. وهاد الفجوة هي اللي كتخليك تحس بوهج خانق وسط نهارك، وكتحس بلي نهارك داز باسل وما فيه حتى طعم. خلونا نحلو كيفاش كيدوز هاد النهار المعكاز. العكاز كيبدا بحال الكرة ديال الثلج، كتبدا صغيرة وكتكبر. كيبدا بهاد الخطوات. الخطوة الأولى كتأجل مهمة صغيرة، مثلا جمع بيتي أو نوض على إيميل. الثانية كتحس بالذنب حيت أجلتها. الثالثة باش تهرب من داك الإحساس بالذنب كتمشي تفتح التليفون. الرابعة الوقت كيطير، المهام كتراكم، الضغط كيكبر، وفي الاخر كتستسلم وكتقول اليوم ضاع، حتى الغدا ونبدا. وهاد حتى غدا ونبدا هي اكبر كذبة نكذبوها على راسنا. غدا كيجيب نفس العادات ونفس الروتين، وكتلقى راسك دازت عام وانت باقي في نفس البلاصة. واش بغيتي تبقى هكا؟ اكيد لا. ايوا دابا بارك علينا من التشخيص، اجي ندوزو للمعقول. كيفاش نطيرو هاد الملل والعجز من نهارنا؟ غنعطيك 3 الخطوات ساهلين تطبيقيين. الخطوة الأولى غنسميها قاعدة ال5 ثواني. ملي تجيك فكرة خاصك تنوض دير شي حاجة، مثلا تنوض تريني، ما تخليش لعقلك الوقت فين يفكر ويحلل ويقول لك حتى من بعد. حسب في عقلك 1 2 3 4 5 ونوض بحال شي صاروخ. هاد الطريقة كتصدم الدماغ وكتخليه يدوز بالفعل قبل ما يبدا يختار الأعذار. ثانيا صيام الدوبامين. ماشي غنقول لك لوح تليفونك حيت عارفينها صعيبة، لكن دير أوقات مقدسة بلا شاشات أو ساعة ملي تفيق، وآخر ساعة قبل ما تنعس التليفون غيكون في البيت الآخر. خلي دماغك يرجع يتصالح مع الهدوء. جرب غير نهار واحد وتفكرني، غتلقى بلي الطاقة ديالك رجعت وبلي نهارك تبارك الله ولا طويل. الخطوة الثالثة، ملي كتشوف مشروع كبير أو قراية كتيرة كيجيك العجز حيت المهمة كتبان جبل، قسمها. ما تقولش غنقرا كتاب كامل، قول غنقرا غير صفحة وحدة دابا. ما تقولش غنجمع الدار كاملة، قول غنجمع غير هاد الطابلة. ملي كيبدا الدماغ يشوف بلي المهمة ساهلة كيبدا يخدم، وملي كيبدا الحماس كيجيب راسو براسو. وفي الاخر بغيت نقول لك شي حاجة من القلب، الحياة قصيرة بزاف باش ندوزوها وحنا عاجزين كنتفرجوا حياة الناس في الشاشة. المتعة الحقيقية والراحة النفسية ما كتجيش من الراحة والناس، كتجي من مورا التمارين والإنتاج. نوض دابا، حيد هاد الفيديو، خا انا باغي المشاهدات. طفي التليفون ودير اول حاجة جاتك في بالك وكنتي مأجلها. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتشاركوا معايا في التعاليق شنو هي اكثر حاجة كتعجبكم في نهاركم. اشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، وتهلاو في راسكم. نتلاقاو في فيديو جاي. بالسلامة.